يعني يعني انا اللي بريتند ان هو مش مين يعني ممكن يبقى بيظهر للناس ان هو فايروس وهو مش فايروس. هو ممكن يبقى انت فايروس. عاشر ماتش. ايوه يا جيك. ايوه يا دوب. طول ايه يا ابو بقى بيقول لك انت عامل ايه؟ انا كويس يا لؤي، مش عايز نشوفك تاني بقى يلعب ابو شكلك في ايه ده كده وحشني جدا يا لؤي، يعني ما بكيش تريبل ايجنت. تريبل ايجنت عشماوي ايه مان، لؤي بيبوسك مني في بقك حبيبي يا لؤي. فيجو صوت بس ايه؟ ابوها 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 ابو